شكون؟ هادي انت؟ زيدي الضيعه، زيدي. فين كنتي؟ اجي لهنا كنهضر معاك. فين كنتي؟ شنو عاوتاني غتبداي؟ غنبدا. فين كنتي؟ فين كنكون؟ كنت خارجه نقلب على خدمه. تقلبي على خدمة وبهاد الحالة وبهاد الكميره، شكون غيخدمك؟ شكون؟ كيفاش شكون غادي يخدمني؟ شوفي، هذيك سليعفانه جيتي عندي لداري، ما ديريش ليا المشكل، الله يرحم لك الوالدين، انا ما قاده على مشاكل. دابا شنو؟ زيدون هاد الحالة اللي خارجه بها راه ماشي ديال وحده خدامه. شنو بغيتي؟ نخرج معوجه، نخرج دايرة ها باش انت تبقاي على خاطرك؟ ما فهمتش انا. ها لا لا، اللي باغا تخدم راه كتلبس الجلابه وكتحترم راسها، ماشي ضاربه ليا التعكيره ديال الشيخات وغادا خارجه. سيري دخلي، عاد غادي نكمل معاك الهضره. بديتي عاوتاني. والله الا زوينة هادي، بقيتي ليا غير انت في هاد الساعه. والله الا زوينة هادي. عندي انايا شيخه في الدار ضاربه ليا التعكيره ديال الشيخات والماكياج fard à joues مطلعه حتى جيت الودن وجاره ليا الحجبان، وقالت لك خارجه ندبر على خدمه. على اللي خارجه كتخرج مستورة ومحترمه راسها، وزيدون خصك تحترمي انا الاولى، تحترميني حيت اختك ومجوجه وعندي الراجل في الدار. واش باغا تضحكي فيا الشمالت؟ دابا انت واش كتهضري معايا ولا كتحشي ليا في الهضره، ولا حيت تقلت عليك وما قدرتيش تقوليها ليا؟ سمعي اختي، نقول لك واحد الكلمه: بغيتي تبركي في هاد الدار مرحبا، ما بغيتيش اختي تبركي غتهزي شوية كيشك وسيري قلبي على راسك. انا راني مرت الراجل، واش باغا تطلقيني؟ هضري اختي، واش باغا تطلقيني؟ علاش اختي مالي انا؟ شنو كندير؟ اش درت انا؟ انا مستورة كنجيك محترمه، واش انا كنجيك سكرانه؟ واش انا كنجي دايرة لك شي عيب؟ واش انا كنجيب لك التبريه؟ راه غتلاقاي مع الجيران غيقولوا شكون هذيك وعاد من جات عند اختها اسيا، شو كي دايره، شو كي فاعله، شو كي تاركه، وتخلي كلشي عيالات الدرب يهضروا فيا وصحابات الموبل ينعتوا فيا. كتفهمي ولا ما كتفهميش؟ انا ما كرهتكش تخرجي بالخمار، ما كرهتكش تخرجي كاملة مغطيه باش ما تحشميش بيا اختي. وزايده خصك تحترمي الراجل وغتنوضي تغسلي عليا ديك الكماره باش لا جا راجلي ما يلقاكش دايرة بحال الشيخه في الدار، ما درتهاش حتى انا اللي مرته. واش نسولك واحد السؤال وجاوبيني بصراحه: واش انا اختك ولا لاقيني في طارو الزبل؟ حيت هاد الحالة اللي كديري فيا راه ماشي ديال اختي، راه عيب عليك. شوفي، راه حتى انا لا خرجت راه غنخرج غير الزنقه، راه ما عندي فين غنمشي. زيدي راه ما غوتي. عندي فين غنمشي. لا وزيدي غوتي. شوفيني. واش انا عمي جاري عليا حيت تزوج بالمرة الثانية؟ جيتي تجري عليا اختي، فين بغيتيني نمشي؟ نخرج للزنقه؟ نخرج ما نطلب؟ نجريش عليك، ولكن غتبركي هنا والخدمة ما عندي ما ندير بها. جلسي تشقي عليا نيت، وجلسي طيبي، وجلسي جفي، وجلسي قابلي الدار وشوفي شنو خاصها، ولا بغيتي فلوس الحمام انا نعطيهم لك، ولا خاصك شي حاجة قوليها ليا. لاش اختي خارجه الدور ليا في الزناقي وقالت لك باغي نخدم؟ الخدمة لالا راه كاينه عندي انا هنا في الدار، شكون غيعاونني؟ شنو هو تزيدي عليا غير بالماكله؟ والو. جلسي اختي عاونيني، حتى انا راه عندي شلا ما يدار. وراه قالوها اختي، قالك ملي كيمشيو الوالدين كيبانوا العيوب. ايوا اختي هادشي اللي عطا الله، بغيتيني نشدك احترمي راسك. وزيدون انا راه مرت الراجل، ايوا قلبي صافي. حتى على راجل اللي سترك حفظناها. وتزوجي مرت بيه. الراجل، مرت الراجل، مرت الراجل، قهرتيني مرت الراجل، قهرتيني بيه. شكون هو هذا الراجل اصلا؟ هذا الراجل كديتيه لمرتو ولا نفكرك؟ سمعي، اخر مرة تقولي هاد الكلمه، جمعي فمك بزاف عليك، ولا لقيتيني قابلك على بالك ما تضحكيش فيا الناس. بعدا كضرك هاد الهضرة، اما هضرتك اللي كتخرجيها كي السم ما كضرش. سمعي، اخر مرة نسمعها من فمك ولا عليا بالي مين غنقتلك، وانت عارفاني نديرها. ورا ديريها كيما درتي لمرتو في الحمام، تسنيتها تدخل ودخلتي موراها. في فمك، انا اختك وساتريك وانت باغا تفضحيني. ستريني، خاصك تستريني وخاصك تهزي بهبالي ماشي تشوهيني. وراه زيدك بهبالك تعيت، ما دويتش لك على حق اللي كليتي ليا وذنب اللي درتيه تحت منك. ياك الغداره؟ آه. جالسة عندي وكتخرجي فيا هادشي كامل. ايوا انت اللي بغيتي تسمعي هادشي. نوضي نوضي نوضي. اللي بعدا. غنقولوا لك وحسبي الله ونعم الوكيل فيك يخطف الرجال. ياك سير الله ياخذ فيك الحق، هذا الحرام باغا تقتلني. ويلي عباد الله، اختي من جنابي وكدير فيا هادشي كامل، ما خلات البراني والو. ويلي عباد الله، اش غندير انا عباد الله؟ والله الا بقات فيك غنشرب من دمك وغنوريك انا اش كنسوى. تبارك الله تبارك الله، واقفة وواخده راحتك بحال حتى حاجة ما خاصاك، كلشي قضيتيه. اجي نقول لك، شكون هذاك خويا اللي حطك بالموطور؟ كنتي راكبه معاه وباغا تشوهيني انايا مع الناس ديال الموبل، وديري الكاميرات وال syndic غير حاضي الداخلة والخارجه ديالو. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا ربي شنو درت في حياتي انا حيت عطاني ربي هاد الاخت بحال هكا كتكرهني. ياك اختي، حيت دايرة فيك خير، حيت مدخلك لداري وموكلك طعامي ومنعسك في فراشي. وعاطيك حتى من الحوايج لابساهم، تحلي عليا فمك في الاخر. هضري. عاطيني الحوايج وعاطيني الدار، وانا راه عاطيك ذهبي وعاطيك تمارتي. ولا نسيتي ملي كنتي كتجعلي ويدك فاش ما جابش كتحطها عليا؟ انت من كوية راكي كاوياني، كنتفكرها وكنزوي. وشنو باقي اخر؟ هو تعطيني الثقة وتعطيني الاتساع، ولا بغيتيني نخرج عطيني رزقي. سمعي، كلمة وحده غنقولها لك، غتجمعي عليا حوايجك وغتخرجي عليا باتساع. اخر مرة نشوفك حاطه رجليك في داري. ما غاديش نخرج. غتخرجي. ما غاديش نخرج. شي انا ما غنخسر معاك والو، حاجة وحده اللي غنخسرها معاك هي غتعطيني اتساع، ولا هذا غادي نشدو غندوز عليك بيه وغنقردك ونديرك في الثلاجة وحتى واحد ما غيجيب خبارك. كتفهمي ولا ما كتفهميش؟ ما بقيتيش كتخلعيني ماما، غوله ديال الصغر ما بقاش ما كدي ما كتجيب معايا. دابا انا كنهضر معاك كاملة وما حشمتيش مني، انا اللي كبر منك. كبر مني؟ خاصك تكوني كبر مني بالاخلاق، وتكوني كبر مني بالرحمة وبالمغفره وبالعطف. تبارك الله. ماشي تكوني كبر مني بالهضره والحقره. والله الا معايا ربيعة العدوية في الدار وما في خباريش. اسمعي يا لاله، نقول لك غتعطيني باتساع. انا راه مرت الراجل وباغا نعيش حريتي مع راجلي في داري وباغا نلبس على اللي بغيت. ما تبقايش اختي تي دايرة لي كمسمرجحه شاده ليا كنت في الدار، ما عندي ما ندير بك. شكون اللي واش عطيني باتساع؟ انا لوس جالس معاك، لبسي اللي بغيتي، راه انا مرا بحالي بحالك، راه اختك انا. انت قلتيها. ولا ما لقيتي مول الموطور بغيتي تحطي عليا الباطل، وليتي باغا دابا تلبسي قدام راجلك اللي بغيتي. سمعي نقول لك، غتجي معيشاك. عطيني bracelet ديالي ديال ما غنعطيك حتى شي حاجة وغتخرجي، ولا ما خرجتيش غنجيب لك البوليس وهما اللي ايوا حي السلامة، رقم 4 الدار 84، سميتها عزيزه. ولا نسيتي ولا نفكرك؟ انا راه باقا انت عاقلة. علاش كتقلبي؟ علاش كنقلب؟ عطيني اتساع، عطيني الثقة. انا كنشرب كاس الماء، انا ما دايرة لك والو، خدمة خرجت نقلب عليها، كون لقيت فين نكري نغبر كمالتي ما نبقاش نشوفك. ولكن غتفكريني واحد النهار، ربي اللي غياخذ فيك الحق وعقلي ها هي. انت كدعي فيا حيت انا دايرة فيك خير. دايرة يا بنت فيا خير. الطلابه هضري. امك ولا الطلابه؟ طلابه. كانت كطلب عليك وجمعت الفلوس ودرهم بدرهم باش كبراتك ووصلاتك للحد، وليتي تقولي عليها وصلت لي طلابه. لهاد الحد. امي اصلا اش دارت لينا؟ امي بقات حتى ماتت بالفقصه غير بسبب با، وكانت كطلب وتموت عليه وتجيب لي الفلوس تحت بسبب منه. با. وانت يا اصلا زيداني، انا اصلا ما كرهناش بكم من الاول، ما كرهناش بكم لا انت لا عائلتي. بلاتي زيدي بلاتي عطيني ابتسامة. بلاتي نفهمك واحد النقطة وغادي نعطيك اتساع. بسبب با باش ماتت امي. ومالك؟ على من كتكتبي؟ اش كتكتبي عليا ولا على الحي؟ دابا اش بغيتي من الاخر؟ بركة غا حليمة مسكينه ما درتي فيها في بناتها، بفقصه امي باش ماتت. دابا انا واش بغيت غنفهم؟ انا مجلساك معايا في الدار حتى ولات معايا لفعه عندي انايا. انت ما عارفه عرفتش انا عارفه علاش جلستيني في الدار، وبلا ما كنكثر انا وياك في ما بقى الهضرة. عندي ما ندير بك، غتجمعي حوايجك وغتخرجي، ولا ما خرجتيش غنخرجك طريقتي، انا عارفه كيفاش غندير. انا غنخرج. تربي عليا. انا غنخرج، ولكن غنقول لك جوج كلمات وديريهم حلقة في ودنيك. الزمان راه دوار، وهادشي اللي درتيه ليا مازال غيدار ليك. يلا سيدي. وشي هاد الراجل غادي يعرف حق مرته الاولى اللي ديتي ليه. اللفعه الاخرى سير الله ياخذ فيك الحق، والله الا بقات فيك اللفعه القرطيطه، وإلا ما نصفيها لك راني ما سميتيش اسيه. ودابا تشوفي كنرطب معاك على قبل حاجتي، وعارفاك علاش مطويه، ولكن نهار غطيحي في بين يديا ما غنرحمكش واخا اختي. جمعي عينيك شوية، ما خلاقه عيده فيك، ما كيما كتحترمي حتى واحد. عينك وساعة تخرج العينين في الرجال. كاع نهار حاضي، هذا غادي هذا جاي، هذا مقدر، هذا غليظ، هذا رقيق، هذا طويل، هذا قصير. شي نهار يطيح لك عينك ما غتلقايهمش. اخبارك اش قال لي السرباي داك النهار؟ قال لي قولي صاحبتك راه عيقات. قال لك عيقتي. واش هو سوقو؟ انا وياك كنخلصو وزيدو نسيتي نحبو مولانا. واخا يلبس درباله. اوه، اختي اللي كان لابس الزرق ما نعاودش لك كيفاش كيبان. صغير شوية تما كيما بحال ما كداير. شوف اختي، هادشي ديريه تتكوني بوحدك. صافي صافي البنات، صافي. ثقلي ثقلي، الثقاله والرزانه مزيانه. شوفي شوفي داك اللي جالس ليه شحال زوين، شوفي شوفي كي جاب. هاك، يلا يلا، فيقي شويه. مالك صاحبتي تما كيخليوني نعيش نشوف. كي دوزتي نهارك اليوم في الخدمه؟ قولي كي دوزت نهاري في الصباح بعدا، كاين اللي يوريكم شنو طرا ليا. اش طرالك؟ هذاك المسطي ديال عبد السامع. قال لك سمعا وطاعة عاوتاني. تبعني وانا نشوف، قال لك حقا الولد باغي يتزوج بيا. ويلي، وخودي السيد راه لاباس عليه، راه عنده النص ديال الحوانت ديال انا ما فكرش نتزوج. عباد الله، راه الدار اللي كاري لينا ديالو، واللي فوق منا ديالو، واللي تحت منا تمشي ديالو. بعد منيش بغيت، وانا اصلا ما كنفكرش. وما كرهتيش يولي ديالك؟ ويلي والله كون شاف فيا لزقلتو لزقلتو ضربني train. يلا. ويلي، قلت لكم. شوفي، الله يرحم لك والدين، انا معصبة محطوطة عليا تهمه، ما تزيديش تكملي عليا تاني. مالكي ستي؟ ماشي الزبيده اش دارت ليا؟ اش دارت لك؟ ياك الفلوس اللي كانوا في la caisse هزاتهم حطاتهم في sac ي وسباتها فيا. ويلي، هذيك راه باغا تصيفطك، باغا من الخدمه، باغا محسادة. باغا تشري عليك، بغاهم بالعاني باش يجريو عليك، وانت يا باركه جالسة بحال ما كمدمدمه، حدي حوايجك وحدي sac ك وحدي. كنقول لك ما تبقايش تخدمي مزيان في الخدمه، راه ملي كتكوني خدامه في الخدمة كيكونوا عندك الحساب. الخير اللي كندير والله ما انا. شي نهار نحلف شي هادي، شي نهار غيوكلوها شي حاجه. البنات، شوفوا الجاني، جابوا لي ايوب. شنو هادشي؟ خاتم. هنا ايوب في الايوب. شوفي ايوب الاول. هنا ايوب الاول. ايوب. طويل ولا القصير؟ لا، اللي moyen. وما رختيش كثرتي علينا، كثرت ايوبات، كثرت المشاكل. انا ما نقدرش نديرو حتى انت غيشوفوا ما فهمتش ايوب ما كاين آخر. مصاحبه مع 100 دري سميتو ايوب. ما عرفتش علاش اللي سميتو ايوب كيدير ليا العيار كيجرني. المهم البنات، نوضوا راه غنتعطلوا، نوضوا البنات راه لا غادي حيدي حيدي. نتعطلوا. خليني نمشي، غادي تقعدي دابا زبيده القايد دارت لك شي plan مع ال patron. نوض نوض، غادي تقعدي. خويا جمع راسك حتى انت. صافي. عيقتي. شويتونا اختي شويتونا، سيروا سيروا. شتي، انا لو واخا تلاقيت معاك دابا راه مقلق عليك. علاش مقلق عليا؟ واش ملي كتبغي فلوس كنعطيهم لك؟ اييه. كتبغي تكساي كنعطيك. اييه. تشهيتي شي حاجة كنجيبها لك. اييه. كتبغي اي حاجة كنجيبها لك. اييه. علاش البارح نصوني لك تقولي، علاش البارح ماشي نصوني لك، شوفي الهضرة تخربقت ليا البارح في الليل، قلتي لي اش قلت لك؟ قلتي لي bonne nuit. غنعس، درت القران ونعست. شوية عيطت لك بحال حسيت بشي حاجه. لقيتك occupée، شكون كان كيعيط لك؟ السديسي؟ لا لا. bah oui. اها. اسماء، اسماء ديما كتخلي لي النعاس، كتهز لي تليفوني حيت كتبقى شاده تليفونها تيطفى ومعايا حداها ما كاينش prise، كتهز لي تليفوني تبقى تفرج فيه، ديما كديرها ليا، غتكون عيطت لشي واحد من تليفوني. تليفونك، شوفي عارفه شحط راسك مزيان. مزيان، عارفني. نحصل عليك شي حاجه. لا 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 لا. نسولك لا. سؤال واحد. سولني. واش عارفاني انا راه كبيرة في حي الشعبي؟ اه عارفه. عارفاني باللي حصلت لك شي حاجة اش غيوقع؟ ها اسمعني، غير اسمعني، ما تعصبش صوفي. ليا. والله صافي. تسمعني. حبيبه ديالي، وكتعجبني الشخصية اش ديالك. نقول لك؟ ها تسمعني. كتكون الدريه ملي كتقول لك دير لها خاطرها واي حاجة بغاتها كتجيبها لها، ها كتزيد كاع الدريه كتبغي اللي يشد يقول لها لا لا. صيفطي لا ولا لا. نخشش لا. اصلا. لا لا لا، انا ماشي من داك النوع، انا ماشي من داك النوع بتاتا، غير انايا ما خصكش تشك فيا، لان انا كنبغيك، حتى ربي اللي يعلم بيا، راه كنبقى ناعسه بالليل وكنحلم تنقول ايوب، تخيل. خليني نسولك شوية شوية شوية، انت غنشربوا الليمون؟ ملي تبغي تزوج ان شاء الله، باقي الحال تنسالي خدمتي، انت عارفني انا كندير شي نشربوا الليمون، واش حنا غنبقاو؟ ايوا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. انا راه جايين عندي الدريه دابا، سميتو جاية عندي اسماء وفاتي ياك، وغادي نجلس انا وياهم وغنخرج انا وياهم في العشيه. حتى لا صونيتي ليا لقيتي التليفون طافي، انا كيعجبني اللي كيفهمني. لا لا لا، خليك خليك خليك، بلا ما تعذب، خليك، la carte هي كلشي. كود عندك؟ عندي حبيبه ديالي. ولكن كل شوفي، غدا عافاك جيبها لي حيت خصني نتقدم من شي حاجه. غدا في الصباح تكون عندك. غير هي شوفي، الا ما جاوبتكش ما تقلقش، حيت بعض المرات كنكون مع البنات كنديروا واحد القرار هو اننا حتى وحده ما تهز التليفون باش نبروفيتيو في الوقت. شوفي فيا. كون هاني. ما انا نحصل شي حاجة المهم عندكم ود. والله ما نخونك، سلامة عليك، كون هاني. واخوي اسمح لي اسمح لي، هذا مريض. ايوا قبيلة ولا تسنافك. l'embouteillage سخونة ديال مالك، كان شي واحد جالس هنا. اه. ماشي تلاقيت مع بنت جيراننا، عرفت شحال ما شفتها، بنت جيراننا في فاس ماشي هنايا، وشحال ما شفتها من قبل وهي جالسة معايا لي ونساتني حيت تعطلتي عليا. تقنعيني ديما. ايوا انت ça va بعدا؟ انا ça va والله الا بخير، اش اخبارك نتايا؟ ساليتي الخدمة؟ ساليت والله. تمام، انا لقيتيني غادي الحمام شوية. عبرتي والله الا عبرتي. انا اللي ما خدمت نص النهار. ايوا. شنو غادي نبقاو جالسين في قهوة حنايا؟ الفلوس ديال البارح قدوك؟ لا لا، ما قدونيش، واش دوك جوج دريال هما اللي قدوني. انا تسلفت من عند صاحبتي فاتي 500 درهم. 500 درهم كاملة؟ البارح والله الا 1000 درهم باش ايوا خدمت صافي، ماشي عافاك مشكل. الخرجه. شوفي، انا غنفيرسي لك واحد 1000 درهم. ما بغيتش نعذبك، ما بغيتش نعذب راسك. دابك راحة. الله يحفظك ليا، خليك ليا ايوب. والله العظيم انا شوف، انا راه قلتها لك داك النهار شفتك، انا شفت الفارس الاحلام ديالي. نهار شفتك قلت لهم هذا هو اللي بغيت، هذا هو اللي غناخذ، ولا شفت شي واحد الله يعطيني العمى. OK نقدر تشوف، ولكن ماشي نفس الشوف اللي كنشوفك انت. الله يحفظك ليا. ايوا اش فيها شي غديوه ان شاء الله؟ عرفتي ما نعاودش لك، حل واحد المطعم ديال السوشي غزال كيحمق. انا كنموت على السوشي والله. اوه، حل على البحر، الا بغيتي نمشيو ليه نتغداو فيه ان شاء الله انا وياك، غناخذ واحد ال plat، خليني ناخذ داكشي على ذوقي. كولي مما بغيتي. ربي يخليك. مشينا. وبلاتي اخويا بلاتي، مشي يلاه جلستي طلبي قهيوه بعدا شربها، ناخذ انا شي عويصره، واخا شربت العصير الاولى مع الصهد خصني عصير خاطر اخر. ما قلتي لي السوشي وانا كنحمق على السوشي. ما كرهتش انني القهوة ونمشيو دابا للمطعم الجديد. ايوا مشات وحنا صافي. الاولين. ايوا صافي سيدي، ما بغيتيش تشربوا هاد القهوة ولا هنا نشربوها حنا تا ناكلوا السوشي وغنمشيو لواحد القهوة، واحد القهوة كاينه في فين ما عرفتش نتفكر على سميت، كاينه في القطب المالي، غزاله فنه كتحمق. مرحبا. يلا ما كاينش وهبط مشكل. سبقني سبق، خلص داكشي اللي شوف طلبت. ان شاء الله. لا لا، سبقني سبقني. مرحبا. يلا. خليني بعيد خليني، انا خايفاك لا تبليني تبليني بغرامك وتلفني كلامك وتمشي وتخليني، خليني بعيد خليني، وانا مخليني كي القردة في الدار. ما فهمتش، ما فهمتيش علاش اختي؟ لا لا، شحال الساعة؟ ماشي 11 ونص الليل حدي، حتى انت وليتي باغا تولي بحال زعطوطه. لا ماشي بحال زعطوطه، وما فيها باس الا شي نهار حتى انا تعطلت. اش انت وليتي دوري عينيك؟ لا الله ينجيني، قالك حتى انا ندور عينيا، انا مربيه وبنت القاع والباع. هكا كنبغي. ونفصل قد الدراع. هكا. ايوا هكا. مسخنه ليا كتافي، بغيت لك الرضا. ما تبقايش تقولي لي بحال هاد الهضرة. ايوا اللي خارجه حتى 11 ونص شنو هي؟ ماشي بالله. لا. هي كتخرج في 11 ونص بلا سبب، لا خدمة لا ردمه لا شي حاجة، urgent، راها ماشي بنت. سمحوا لي. urgent، شي حاجة جاتني urgent وخرجت قضيتها وجيت. واحد la commande كنت commandé على من شي ويلا وصلاتني، خرجت جبتها، ما فيها باس. livreur تعطل عليا وبقيت كنتسناه. انت كتسناي في الزنقة، ما بغيتيش كتسناي في الدار؟ لا، نتسناه في الزنقة وفي الدار. شنو هي ديك الاغنية ديال ديك من الموسطاج كيقول لها؟ قولي لي البنية. غني لي. قولي لي يا البنية، قولي لي منين انتيا، قولي لي يا البنية، قولي لي منين انتيا. واعطيني عنوانك نصيفط لك بريال، واعطيني عنوانك نصيفط لك بريال. انا غنصيفطكم نتوما بجوج تشكريو بشي قنت اخر، حيت انا ما عندي ما ندير بالمشاكل. لا اختي فاتي ما تعصبيش. انا مشيت عليكم، بغيتو تحسوا بالفراغ تضيعوا. لا. شتو؟ انت راه هي اختنا الكبيرة، حنا ما نقدروش نتفرقوا معاك. بزاف عليك، انت هي الكبير. ويلي. وانت كبر مني ب6 شهور. كبر منك؟ انت كبر مني ما عرفت ب5 سنين ولا 6. لا، 10 سنين. ويلي، انت شحال عندك؟ ويلا 28. ويلي 28. والله قصر. 28 وقال انت حيدتي دوك الاعوام ديال الاعوام اللي فيهم العيد واللي فيهم يا حبزة اللي الحفلات حيدتيهم. واللي فيهم المشاكل حيدتيهم. خليني بعيد خليني، سيري جيبي الخبز نسخنو، سيري سيري. بسم الله الرحمن الرحيم. تبعوني حتى في العمر ديالي كاع باين عليا كاع. ايوا كاع تلفتني، اش بغيت ندير؟ من حملني يقارن ليا العمر ديالي. صراحة الحفلة كانت غزاله. شي فواري كي دايرة؟ كيعجبني عندك الذوق، كيعجبني فيك انك باغي ديما تشوف الفوق وباغي ديما تعيش مع الناس اللي لاباس عليهم. راه جاي واحد فواري السيمانة الجاية، واه ما نكذبش عليك، شي حاجة VIP. ايوا صافي، قبل ما نمشيو للسواغي ضروري خصني نمشي ناخذ شي صواريه وناخذ شي talon وشي سوياك. لقيتيها، حيدتي لي من فمك. قسما بالله غتلبسي لي شي حطه هبلي لي البشر. كون هاني، انت غير باش تجيبك. جاية واحد المفاجاة يا شناهي؟ يا الزين ديالي. شناهي؟ غنبيع الورشه وغناخذ لك شي طوموبيل اخر ما غناش ام كلثوم. قول والله. شي مرسيدس مجندخه. ايوا امتى تبيع هاد الورد؟ صبر عليا واحد 15 يوم. ايوا ماشي مشكل، صبرت شهر اسيدي وشهرين كاع، فين كاين المشكل؟ غنمشيو la maison ديال مرسيدس واختاريت شي طوموبيل اللي بغيتي، صافي لالا؟ اخبارك ايوب؟ اه. انا والله حتى كنبغيك. أخبارك؟ عارفك زعما على الفلوس وداك الشيء. انت كتبغيني، انا كنتسطع. كتجي لي سمعت الهضره. تمشي شويه، طلعي لي عرفتي ملي كتهضري معايا بالطريقه أوه. طلعي لي التستوستيرون والادرينالين، كنحس براسي انا اللي راجل في هاد الكون. والله العظيم الله يخليك ليا ايوب. فاشي غديوه. اللي بغيتي. شي واحد المحل ديال السوشي شحال. عاوتاني نمشيو السوشي؟ لا، كلينا السوشي ديك السيمانه. هاد السيمانة غنمشيو شي مطعم ايطالي. مرحبا. نمشيو ناكلو les pâtes. مشينا. وناكلو بيتزا، شي بيتزا ايطالية نيت على حقها وطريقه يكون طيبة شي شيف شوفي. ايطالي. منال، انت commander وانا نخلص. خليك ليلي. الله يخليك. الله يخليك ليا. مشينا. يا ربي ما نتحرمش منك. ما عمرك كتحرم مني. امين يا حيت ربي. هادشي اللي امين. بغيتو في البنت كنشوفك. يا اختي يا يلا اختي. بينا. خليك ليلي. امين. وشوفي دابا جينا طيبنا العشاء، تعشينا، بدلنا حوايجنا، جمعنا الدار، طوينا الحوايج، صبنا، وهي ما عرفتش فين معوق على الديب. فين معوق على الديب؟ اوه، انت ما عارفاش فين غيكون معوق على الديب؟ وباينه. هذا غادا تابعاه، هذا جاي تابعاه، غادا خريمق خريمق. هاد السليقه هادي اللي ساقله دي باينة قارقه على شي واحد بركة كتنصب عليه. ديري بعض الريال دابا تشوفي لما دخلت شاريه الرويح وشاريه les parfums وشاريه الماكياج، كي شي هي راه تشد الواحد وتتقطرو مزيان، تخرج من زيت البلدية عاد طلقو. والله تشحال بوحليب يولي ندمت غير لا حتى السلام. باز اختي ما كتعياش، انا بعدا عييت في بلاصتها بديك تعاود اللي كتعاود لينا عييت. باز يا اختي داك الوجع عندها ما كيتغسلش. وهداك الشيء راه معطي ليها، راه كاين اللي معطي ليها داك الشيء ديال الافتيخ والنصيب، وحنا سيري نصبي انا وياك على شي واحد والله تيشدونا يسلخونا، ما نعرفوش لداك الشيء. نكذب عليك، انا وليت خايفة انا نعرف على شي واحد نتعرف عليه، والله حتى انا باركه وتخمز فيه. اختي راه فيها vice، راه ما تكاواش، عينا ما نهضروا معاها، عينا ما نصحوا فيها، مانا على الشيطان. حيدي منك هاد الغميز والرميز، ثقلي شوية، راكي خفيفة، راه غتجيبها في راسك، راكي كطيري غتجيبها في راسك. ما تهضري، اللي جاوبك داك الحيط جاوبك هي. لا حول ولا قوة الا وشوفي بالله. دابا غادي طبخت، انا عييت كل نهار محاضره، كل نهار هضره بزاف، عيقت. داك النهار في القهوة راه كنا باغي نضاربوا مع السيد. الو، تي فينك؟ فين معوق عليك الدبابة الحرام؟ تي فينك يا ويلي؟ مصيبة كحل. يا ويلي على انا راه معمول الرموك. واش تي تسطيتي؟ واش تي تعلم داركم؟ يا ويلي كيفاش غادي يشري لك بارفان؟ واش تي ديال البارفان والبلاكار عامر الرويح؟ قولي غني لها فيها، قولي لي البنية قولي لي. شواتينا والله تتقن. عندك يجي يحطك بالرموك هنايا قدام الباب، ناري تشوهينا مع الجيران بعدين الخلا. الله سير الله يعاونك. ويلي مرمو، ويلي هو اللي كنا دبرت على شي مول moustache، هو اللي ما كتحشمش. ومشكلة كتموت على الرجال وما تربيش عليهم الكبده، عا كتموت عليهم، ما تموت لهم على جيبهم. الزهوانيه اللي قالتها لا اختي نوض. نوض اختي تينا عييت والله الا رجلي كيزدحوا عليا. اختي بان نوض لي أختي. عمر شي كاسات. سير اختي، اتايا كدك اتايا المزلق تتي. بزاف عليك. باقي الحال ما جبتيش معاك هو الرموك؟ لا مبغاش. مبغاش. شنو عاودتي صاحبتي؟ كنتي الدار معيبة بيا واحد خونا سايق لك واحد الطوموبيل، وفاش هبط حيت كدير بالزين طويل ما بيض ما صغير، انت عارفاني ما عنديش مع البيضين بزاف، عنده واحد اللحية واحد ال moustache، يا سلام. هضر معايا هو مول الرموكات، قال لك سيدي عنده الرموكات. صافي عرض عليا. شنو هي؟ تغدينا ياكلي. شوفي شنو خدا ليا. سعدات. خدا ليا اخر ما كاين في قصه. شوفي. واو، زعما هذه وحده ليك وحده العزيز عليك؟ لا، هادي وحده ديال النهار وحده ديال الليل. واو. فهمتي؟ واو. يا اختي ولا شوفي اما اختي شنو طرا ليا. كنت انا وياك كناخذ في الريحة في المول. لقيتي مع شي واحد كنتي ناصب عليه؟ لا، عرفتي تشوفي اللي خدام تماك في المحل اللي كيبيع الروايح شحال حمقني. الله الله. الله بنتي، عرفتي بقيت كنشوف فيك كنقول واش انتي ما كتحييش؟ واش انتي ما كتوبيش؟ واليهود كيتوبوا واللي خارجين من الطريق كيتوبوا وانتي والو. ها ما كتعيش اختي. رحنا كارين مع بعضياتنا اختي، راه عيقتي. اختي. ميعتي. انا هكا، ان الله جميل ويحب الجمال والزين يحب مولانا. انا اختي كنشوف الزين كنبقاش عاقلة على راسي. وربي ما قالش لك تبسلي على الرجاله، وربنا ما قالش لك من واحد لواحد. وانتينا على الشيطان، راه اخرتك ما غاديش تبقى تعجب. الا بغيتي تكحبي سيري كحبي بعيد علينا، الله يرحم لك الوالدين. ديالها معقدات، تبقاو بحال هكا تبقاو بيرات خزيت. ما كي غتبقاي تولولي علينا اختي؟ اش كاين؟ ويلي عبد السهران، ويلي ولينا مشوهين، ويلي الدريه ولا تخرج ما تجيش. شوفي شحال الساعة دابا، 2. راسها مالنا حنايا؟ 2:15. اختي السيدة راها بعقلها وكبيره وعارفه راسها اش كدير، وزيدو حنا ماشي والديها، حنا راه عا صحاباتها. راه والديها عارفين كاريه معانا، والديها راه وصاوها علينا، وصاونا عليها. واختي اش غنديروا ليها؟ هذا ما عطا الله، هادشي اللي كاين، هادشي اللي سقات المغرفه، اش باغا دير؟ لا ويلي، ولا خبرات الدريه والديها شنو نديرو معاهم؟ ها ولا شاورنا البوليس ولا طرات لها شي حاجة وسبوها فينا حنايا. حنا ماشي سوقنا. نوضي اختي نعسو، راه سوارته عندها تجي تحل وتدخل ترقد. ويلي يجيك النعاس انت ترقدي. انت مال بنتي؟ وانا ديك النهار تبان ديت تبوسي فيها بنتي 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 بنتي، كتقتلوني بنتي بنتي بنتي. اختي وانا اش بغا ندير لها؟ الدريه طاير من المقله ما متبتاش كاع النهار هي مزعرطه بحال الحمار. اش بغا ندير لها اختي؟ ما عندي ما ندير لها، جهدي درتو معاها انا، ما والداها وناسيها وانا ما نتحملش مسؤوليتها. كل واحد عارف راسو اش كيدير، كل واحد قد براسو. صافي دابا وليتي تقلبي في عينيك. ها ملي طاحت الدبانه في الطاس ما بقى ليها ساس. ايوا مزيان، ماشي مشكل، ملي دير شي كارثة انا غنلصقها فيك. ديرها ولا ما ديرهاش ماشي سوقي فيها اختي، ماشي شغلي. ما هي بنتي، ما هي اختي، ما هي امي، تجيني حتى حاجة راه صاحبتي. وزيدون انا اختي راه هادو ولاو كيضروني. وانا اختي انا عزيزه عليا والدريه باقا صغيرة. اختي باقا صغيرة ولا ما باقا صغيرة، انا جهدي درتو معاها. البيت بيت من هذا بيت بيتي. لا. بيت. بيتها. بيتها متكعد. تتشنو تتكعد؟ لا غنعس انا هنا، انا بغيت شي واحد. حتى انا غنعس هنا. ها. حتى انا باغا نرتاح في بيتها. حوايج غاملين، نوض ديري شي دوره على الناس، خليها دبر راسها. بغات تمشي مع مول الكاميو، بغات تمشي مع زعطوط بعطوط، انا ماشي سوقي الصراحة. حتى انا اختي ماشي سوقي. اي سعداتك. ايه شي اخرين انت اللي جا معاك الشخير. اويلي والدريه والدريه، نوضي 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 نوضي، 5:30 باقا ما جاتش. اشنو؟ نوضي راه باقا ما جاتش، 5:30 ديال الصباح هادي وباقا ما جاتش. انا مالي، انا مالي، انا سوقي. ويلي على انا مالي، وكرة قطعوها ولا شوفي اش داروا ليها ولا كرة ما عرفت فين دبر داوها. راسها، خليها من راسها من الحياة، انا اش ما ندير لها؟ ويلي انت ما عندكش القلب، انت القلب ميت لك. اي لا لا انا قلبي ميت ليا صافي. شو مالك؟ شو مالك؟ نوضي اختي نخرجوا نقلبوا عليها ولا راه عيط على شي مول inDrive. انا مالي اختي، انا مالي، واش انا سوقي؟ انا ماشي شغلي اختي في هادشي كله. ياك اختي ياك ماشي شغلك، كون كنتي انت اللي موضره بغينا نبركو عليك. ها ماشي حشومه. اختي راه هي كطير، ما خلات عليها حتى شي واحد ما نصبتش عليه، صافي كون شدا شي واحد من خاصة ودا قصيله. نسيتي؟ ها نسيتي نهار اللي كانت تصب الشتا وتعطلتي وخرجت تقلب عليك بالمظله وجابتك، محشوماش عليك. محشوماش عليا، انا راه فرق وهي فرق، انا راه غير كنت ديك الساعة واحله في الشتا، اما هي راه كتنصب على الناس. صب على الناس. ها اخ وداك مول الحانوت المعنقص اللي كان شدك وبغى يضربك وجلس كيتبسل عليك ولا لا، ومشات وشي شنقت جاي- عليه، ماشي حشومه عليك. انت عندك القلب ولا ما وشي جاي عندك؟ يدير لي تأنيب. الضمير. راه ندير لك تعنيب الضمير. سيدك راه عايش الحياة ولا مسافرة لك مع شي لا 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 لا, لا ما موالفاش. لا هي ما كدير شي حاجة خايبة، هي كتنصب. اي وانا كيما كيديو منا لا حق لا باطل. ولكن ما عمرها ما تعطلات ولا جات حتى لهاد الوقت. شوفي الكبسه ولا صلايله، شوف مالك نوضي. فين غنمشي؟ فين غنتفك؟ فين غنمشي؟ كي ملي تجي دير كل وحده بيكيه ديال الشكلاط تحت منها. ناري على تاني بضمير كيدير. اختي ما عنديش الضمير، طاقتي ما عنديش. صافي يلا. ما عندكش؟ والله ما تحطي لي 3500 درهم اللي كنسالك داب داب داب. باش كديري لي ال chantage. حطي لي 3500 درهم ولا نقلبوا ما عليها. عنديش. يلا. ما عندكش؟ وانا راه غنمشي عند داك الخدامة عندو غادي نقول ليه كلشي. والله والله تنقول لها واش عباد الله، وانت وراه غنمشي نكري راسي انا في شي قنت بوحدي. ولا تقلبي معايا نوضي. ضربني رجليا اختي، راه والله حتى انا طابو عليا رجليا كيزعوني. فين غتكون دابا مشات هادي؟ فين؟ والسيدة بحال لا تشقات وخشاتها وسطها، ما فهمتش انايا، ومخلينا فين قلبنا عليها. واخا تقول السيدة داروا على السيمه وبناوها مع شي حيط. راه قلتها لها، راه قلت لها هادشي ديالك اللي كديري غيخرجك بشي حاجة انت ما عارفه ما ضامناها. ما عرفتش شنو هو. إيه، السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس اخويا؟ الله يحفظك اختي. انت هو ايوب ياك؟ وهذا. جينا بغينا نسولو على واحد السيدة. مرحبا. منال صاحبتنا. عرفتي انا كنفكر وحق الله كنصوني ليها ما كتجاوبش. خويا راه ماشي عينا مالها. ما نقلبوا عليها، راه واخا تقول هاد الارض تشقات وبلعاتها. امتى اخر مرة شفتيها؟ امتى؟ اخر مرة شي سيمانه. واش حنا سيمانه وهي غابره علينا؟ بحال اذا انت بحال. هو ما عارف حتى شي معلومة. كنصوني ما كتجاوبش. خويا واش متاكد؟ متاكد، وكان شي حاجة نقولها لكم. اخر عادي. مرة هضرت معاك شنو قالت لي؟ مسكينه بغات، كنا واحد الوعور غنشريها طوموبيل وان شاء الله طوموبيل. لا، شحال شوف. خويا راه السيمانة وهي غابره وراه ما خلينا فين قلبنا عليها. خويا شي بلايص كتمشي لهم هي، كتمشي انت وياها، عزيزه على شي بلاصة كتمشي لها انت وياها. ما قالت لك لا غتسافر لا معرفة على شي ولد الناس لا تزوج. صعبة معاها وغتعرف. اختي هي. اختي اش كتقول؟ راه انا هو الوحيد المفضل عند منال. كيفاش؟ ما عارفه والو. بصح اخويا ديما كانت كتعاودينا على داكشي علاش جينا نسولوك. وكان بغيك ديما ديرونجيتوني كيفاش؟ اخويا دابا حنا واش حنا في الهضرة، حنا دابا خصنا نقلبوا على الدريه نلقاوها. اختي حتى انا بحالي بحالكم، سيمان هو كنعيط ليها ما كتجاوبنيش، ما عرفتش راه غنتسطى انا. يكون ذهب وخنشه. ما عرفتش اختي، ما نقولش لك شي حاجة وانا ما عارفاش، بحالي بحالكم. والو والو حتى معلومة. ما حنتوني بالاسئلة، راه داكشي اللي نتوما عندكم حتى انا راه عندي. شوف خويا بنتي اللي مبرد على قلبك، حنا مهولين على داكشي علاش انا كنسولك. اكثر منكم البنات. غنمشيو للبنات نقلبوا على البلاصة اللي كتمشي تجلس فيها حتى. اخويا خلينا لك الراحة، ما فتينا حتى معلومة. حيد. سيروا بعدو مني، اش غنفيدكم فين كنعرفكم؟ راه حتى انا بحالي بحالكم، جيتو سولتوني حتى انا قلت لكم سيمانه ما شفتهاش. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله. خطاك. جيت بغيت نسولك. انا عرفتك علاش جاي. جاي على قبل منال ياك؟ مسكينه غبرات والتليفون لقيتو طافي ما عرفتش. خويا شنو نقول صراحة. لك؟ ما نكذبش عليك، حنا السيمانة هادي ولا السيمانة والزيادة وحنا سمحي لي سد الباب ماشي مشكل. سد الباب. صافي كملي ليا السيمانة. اخويا بحال زعمتي شوية لا؟ لا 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 ماشي زعمت، بالعكس حيت المهم كملي ليا. سيمانه وحنا كنقلبوا عليها بحالنا بحالك، ما لقيناش لها الاثر. تقول السيدة الارض شقات وبلعاتها. اش نقول لك، ما تكونش عند صاحبتها ولا شي حاجة؟ مشات عند صاحبتها، كون مشات عند شي صاحبتها ما عندهاش من غيرنا، كاينه غير انا وفاتي. شكون هما هاد صحاباتها؟ حنا كاع ما عارفينها عندها صحابات اخرين من غيرنا، حنا ساكنة معانا وواكله وشاربه معانا ومعيشه معانا ومدوزين الحلوة والمرة مع بعضياتنا. واش انا سيمان وانا كنعيط لها والتليفون طافي، كانت قالت لي يا ايوب راه محتاجه شي فلوس، بغيت نعاون الدار وداك الشيء، عطيتها فلوس. إيوا راه من بعد ما بقاش دواج. وشوفي راه كاينين شي ولاد الناس في هاد الحرام راه غداره، راه ما كايناش ثقة في وهي راه ما صحابها. كايناش الثقة، ومخلينا فين قلبنا على خويا، والله الا تقهرنا، ما خلينا سبيطارات، ما خلينا كوميساريات، ما خليناش بلاصة ما قلبناش عليها فيها، ما لقيناش. هذا اللي المهم غادي نديرو جهدنا ونقلب. من الاحسن ديري واحد القضية، من الاحسن ما ديكلاريوش دابا، مش عارفين تكون غير وعلاش ما نديكلاريوش؟ حنا اصلا غدا ان شاء الله دايرين باغيين نمشيو نديكلاريو. باش ديكلاريو. بغينا. déclarer. لا ولكن ما تعرفي، اجي نقول لك، ودابا ما تعرفي هي. ولا اخويا شنو ما تعرفي؟ راه ال déclaration البوليس، الله يخلي لينا البوليس ديالنا، تبارك الله ما شاء الله عليهم، هما اللي غيقلعوها ويعرفوها في كاين. سمعيني، نزيدو نأدبوها، نزيدو نقلبوا عليها، غير نقلبوا عليها غير واحد السيمانه نشوفوا ما تعرفي شنو كاين. شوفي، ما تعرفي شنو كاين، ديك الساعة انا نمشي برجلي معاكم عند البوليس ونقلبوا عليها، صافي؟ ان شاء الله. صافي، سلمي لي على ديك صاحبتك الاخرى اللي معاك وسميتو، وان شاء الله يكون خير. مش خايف، يقدر يكون مdéchargé لها التليفون، يقدر يكون مشى لها التليفون، يقدر تكون كلات شي حاجة ونسات على الدار، كاين بزاف. كلات شي حاجه؟ لا لا، المهم انا نقلبوا عليها ان شاء الله ومن بعد نديرو، صافي؟ يلا تهلاي في راسك، سلامة عليك. سلامة أخويا. سلامة عليك، شكرا. مالو؟ ويلي، كيفاش كلات شي حاجة ونسات على الدار؟ واش هذا مسطي؟ شو كتدخل ويخرج عليا في الهضره؟ اختي توشوشت من جيتو، تخوشفت من جيتو، ما دخلش ليا لدماغي هاد خينا هذا. شكون مشات؟ اري ليا هاد المخده. كاين واحد الخبار، الله يسمعنا خبر. جا داك المسطي اللي مع منال. فينا مسطي في المسطي؟ راه عندها بزاف ديال المسطين. كاين واحد مسطي جاني في شكل كيدخل ويخرج في الهضره، ونأدبوها ما نربيوها. قلت لي كيفاش نأدبوها؟ لا، وقال لك لا شي حاجة توضرات على الدار. المهم بقى كيدخل ويخرج عليا في الهضرة وانا ما مرتاحاش ليه، ما مرتاحاش. دابا عاد كتقولي لي انا راه يلاه جا هذا بشويه. لا حول الله ولا قوه، علاش ما عيطتيش ليا؟ واختي داكشي اللي قديت عليه راني درتو. شكون هو هذا؟ وشنو سميتو؟ شنو ما قال لك؟ لا سميتو لا فين ساكن؟ ما قال لي لا سميتو لا فين ساكن لا والو. جا بقى كيدخل يخرج لي في الهضرة، وانا باش عقت بيه كاين شي plan، بدا كيقول لي ما déclarer يوش. déclarer يوش؟ ها هي. كنا كاع. ما عرفتش، قال لي ما déclarer يوش وحكا والواد وهادي، بقى كيدخل ويخرج في الهضره، ما فهمت ليه حتى شي حاجه. غتدخلي الانستغرام ديالها وغتقلبي على ال compte ديالو، حيت ضروري غيكونوا دايرين abonnés لبعضياتهم، وانت دابا راك شتي في وجهه. وديري هادشي اختي، اش نديرو انا؟ واش انا اللي شفتو؟ راه انت اللي شتي، انا ما كنعرف كمالتو. بصح. لا حول الله ولا قوه، يا ربي شنو ندير درت في حياتي انا ربي؟ وصافي. الرجال ما كنضحكش عليهم، هما اللي كيضحكوا عليا. ايه. او كتقولي فوق وجهك احمر، دايرة بحال شي مسطيه، هما اللي كيضحكوا عليا. صافي دابا طاحت وصبنا، نوضي نجيبي تليفونك ونقلبوا في الانستغرام وغنوريه لك كيف داير. نقدر لا ربما يكون ولكن احنا لقينا، شنو نديروا ليه؟ شنو نديروا ليه؟ انا نوريك شنو غندير ليه. انا عزيز عليا ندير الرجال، نتكرفص عليهم، عزيز عليا. الله يكون هو، الا ما نربطو راه ما ولد فيا المزابي على الخلا. وانا راه حسيت بك بحال كتحلفي عليا انا، بحال انا اللي خاطفاه. لا، كان على كنتي دخلي للدار عطيني دجاج محمر. ويلي لي وراك اش دار ليا، ودخل وسد الباب من وراه. قلت ليه تشك زعمتي. نوضي جيبي التليفون. واخا. نوضي جيبي التليفون، الله يقطعك دعوه في البيجامات. ويلي ويلي، الدريه مرة اخرى كتعانق ليا بالبيجامات، ويلي. الا عذبتني ديك التفرتيش كامل عذبني. دير فيك خير، مازال كنعطيك تاكلي وتشربي في الوقت. واخا الله ما يعطيك، باش عارفيني انا الرجوله. واخا انت ما طبقتيش معايا الرجوله، نصبي عليا، ها ديري رزقي. سكتي، ديري رزقي. انت غنضرب راسي مع الحيط. انت ديري رزقي، غنعذبك، ما غنقاديك، ما غنقرب لك ما والو، حدي غنقرابك نعطيك مواكله في الوقت، صافي. انا غنأدبك، انا غنأدبك. شنو شنو؟ عافاك، الله يسهل عليك. ها؟ انا راه ما خنتكش، انا راني ما وليتي كتهضري خنتكش. بحال هكا. انا راه ما خنتكش. وليتي عافاك. كتهضري بحال هكا. ايوب، انا كنبغيك ايوب. كتهضري بحال هكا. عافاك ايوب، الله نصبي يسهل عليا. عليك، عافاك تطلقي مني. تخونيني، نصبي عليا وتدي لي رزقي كامل وتخونيني. والله لا بقات فيك ان شاء الله حتى غنعذبك. أيوب، ودابا ما اسمعني، كاينش اللي أيوب، غيسيق الخبر، تليفون ايوب راه طافي. غتخرج على راسك، ايوب راه غتدخل الحبس، ايوب راه غتدخل الحبس ايوب. انا غندخل الحبس، انا غندخل، غتشهدي فيا. لا، ما غتشهدش. انا خطفتك؟ لا. انا ربطتك؟ لا لا. انا لا، اذيتك؟ لا. انا درت شي لا، حاجه؟ لا. شكون اللي جابك هنا؟ لا، ما غتش- ما عرفتش. شكون جابك هنا؟ ما عرفتش. الله اعلم. ما عرفتش. شكون جابك هنا؟ الله اعلم، ما الا حصلنا شي واحد، انا شنو هو جيت غير انت جيتي تعتقني. طلقني. انا جيت نعتقك. صافي طلقني ايوب. طلقني، انا غنوريك، طلقني. ايوب. غنعذبك. سهل عليك. شنو ايوب. غنسمع؟ انت ايوب نسى كل شيء ايوب، نبداو صفحة جديدة وانا نتزوج انا وياك ونولدو ولاد. ياك انت كتبغيني، ياك انت كتقولي لي ديما نولدو وليدات، ياك ولقينا ليهم السميات وحلمنا فين غادي يسكنوا وشفنا حتى الدار اللي يسكنوا كنتي فيها. كتعذبي فيا، لا. كنتي لا. كتخونيني. لا لا لا. آه، لا. كنتي لا. تخونيني. لا لا. كنتي تخونيني لا. لا. وتعذبيني. سمعي سمعي سمعي، غتسكتي، ما غتحركي، ما غتهضري ما والو. عرفتي الا هضرتي غنعديك. شتي غنمشي نشوف شكون. مالي انا يا مالي، مالي انا يا مالي، مالي انايا، مالي انا، مالي انايا. ما كتحشمش، ما الدريه ديال هاد الحالة. انت ماشي انا. ندخل موك، ندخل موك براسك. ماشي سو. شكون هذا؟ شكون اللي حابس عليها جنون؟ شكون اللي رابط هاد الرابطة؟ كدير على كمالك، كدير تشوف، زيد شوف. والله يا امك، والله يا امك. الله يحفظك اختي اسماء، ما تديكلاريش بيا. غادي نديكلاري بك وغنفوت déclaration. الله يحفظك اختي اسماء. والله ولد الحرام، والله ما توقع فيك. فاتي فاتي، خلعتينا عليك اختي، سحبني غنموت، سحبني غنموت. انت مسطي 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 مسطي. انت اللي درتي راسك. ما درت والو. انت اللي وصلتي راسك هادشي، انت اللي كتمشي مع من والو، تبقاي تهضري مع من ما والو، تحاجري مع من والو. شنو الحالة اللي وصلتي لها؟ سيمانه سيمانه وانت مربوطة بحال هكا. ويلي ويلي ويلي، لا ما تعدلش. لا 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 لا، شوفي فيا، ما تعدل. لا والله ما دار لي شي حاجه. لا لا، مبقاش كيجي يعطيني الماكلة ناكل ويبقى يعدد فيا وكنموت عليه خلاص، نموت عليه عاد. كيسحب لي غنموت، كيقول لي غنقردك وغادي كل ما غيعرفوك شنو غتموت. صافي تهدني. سحب راسك، سحب راسك، درتيها مع ها شنو اش شنو اش تحس؟ علاش درتي لها هادشي؟ علاش؟ راني مظلوم عباد الله. علاش مظلوم؟ والله تنظلم. علاش دري شتي؟ واش انا مسطي غنشد الرباط؟ حكرتي عليها حيت هي ماشي انا صحيحه. نقول لكم حنا دابا صحاب. لا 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 لا، الله يحفظك، انا نقول لكم ولكن امنوا عليا. يلاه. يحفظكم الوالدين. هضر هضر، انا غنعطيك الوجه. نقول لكم اش دارت ليا. دابا انا تعاملت معاها معاملة زوينة، دخلت عليها بنيتها المرة الاولى، راه قلت لها انا باغي نتزوج، عرفقه معايا اختي، شكون فيكم اسماء وشكون فاطمة زهره؟ هضر، ما سوقكش. المهم سمعتوني، دخلت معاها بنيه زوينة، من بعد بدات كتقول لي خواتاتي ما خدامين، شنو خاصهم شي حاجه، بصح نتوما خاصهم فلوس بصح، وعطيتها شوية. قالت لي راه اختي اسماء مسكينه طاح لها تليفون والناس ديال الخدمة كيعيطوا لها، شريت لها تليفون باش تعطيه لك. زيد. وصلك تليفون. هضر هضر. وسميتو شوية قالت لي راه اختي فاطمة الزهراء مسكينه راه عندها شي مشاكل. اختصر. علاش درتي لها هادشي؟ نصبات عليا وفي الاخر حصلتها كتخوني، دات لي رزقي. حصلتيها كتخونك. دات لي رزقي. منك. ما عمرك كتشحر مني. امين يا حيت ربي. داكشي اللي امين. بغى يشوف البنت غيشوفك. يا اختي. يلا يا اختي. بينا. خليك ليلي. امين. ويلي الدريه الدريه حنوا فيا. من هنا. حنوا فيا الدريه. صحاب السيدة في البلاد. ما حنوا صحاب السيدة في البلاد، حيت هي عطيتيها واحد 2 ريالات تجيبها تربط. كاينش حلوك، ما حلوك. البوليس؟ لا لا، البوليس لا، البوليس. الدريه شادها وحابس عليها. انا مسلم تحت رجليكم. ايوا. تحت رجليكم، الله يحفظك اختي فاطمة الزهراء. انا اسماء فاطمة الزهراء. اختي اسماء، الله يحفظك. راه انا اسمها فاطمة الزهراء. انا راه اسمها فاطمة الزهراء. الله يرحم لكم. دابا شوف، غنقول لك جوج حوايج، الحبس غدوزها. لا، الله يحفظك. اللي عذبتي لينا الدريه السيمانة وانت ما معذب. نصبتش عليا انا نديكلاري. صافي غنصبت عليك، تشدت. عندك خويا شي دليل؟ ها غصبت عليك، يمكن تعطيها بخاطرك. فاتي. البوليس لا، الله قبل ما يرحم. يشدوا البوليس ونجي السوداني. لا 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 لا، السودانية. اري ليا العصاويه. لا لا. هذه لا. ماشي صلى السودانية. صلى صلى، الله يرحم والديك. ها؟ لا لا، صلى، الله يرحم. دابا غادا تاخذ شي اسماء دواء فاطمة الزهراء دوي معاها، الله يحفظك. انا هي فاطمة الزهراء وهذه اسماء. صافي. انا هي اسماء وهذه هي فاطمة الزهراء. انا هي اسماء وهذه هي فاطمة هاد اللحظة وليت انا ولي اسماء وفاطمة الزهراء. وتا دابا غادي تولي زبيده. زوبيده. الله عليك، الله عليك، الله عليك، الله عليك. مرحبا بك. ترحب بك الجنة اختي. ايوا غبرتي مده عاد تفكرتيني وجيتي تطلي عليا. ايوا بعدا انا راه تفكرتك وطليت عليك، اما انت هاد المدة كاملة ما هزيتيش حتى التليفون، ما عرفتينيش حتى فين مشيت، واش تلقاو ليا، واش راني بخير، واش واكله شاربه ناعسه في الزنقة. انت ما حنيتيش فيا، ولكن حباب الله كثار الهلا يخطيهم علينا. انا مستغربه، بغيتك تسمحي لي اختي، انا راه ربي اللي عالم بيا ولا اللي يوريك اش وقع ليا. مالكي شنو غيكون وقع لك؟ ياك فرحانة براجلك وبخير. ولا لا الراجل، ولا قالت لك فرحانة بالراجل، والراجل اختي راه مشى ولعب بيا ودا ليا رزقي كامل وتلوات عليه واحد العقروشه ومشى تزوج بها في السر، وفي الاخر لقيت راسي كتبت ليها اختي الدار، وانا من الاخر ويلي ما عنديش فين غنمشي اختي. ويلي ويلي، هادي اللي مجبده، هادي اللي حافظه صواريها. ضحك عليا اختي، ضحك عليا وكلاني بكلام المعسول، وبقى كيقول لي كنبغيك وغندير معاك الولاد، وبقى كيوهم فيا وانا تايقه فيه كالحماره، وعاد بالي مطوره، لقيت راسي انا اكبر مكلخه ما كنعرف والو. في الاخر دوزت لي الدار في سميتو بيع عشرة، ودابا راه جاني الافراغ والدار باع عليا فوق ظهري مني كتبت عليه. جاوني هما لي الدار قالوا لي نعطيك شهر خوي لينا الدار، كنت عطلتي اختي من هنا لغدا ما غتلقاينيش. ياك اختي صافي، هادي هي داري وكلشي ديالي. ها عافاك فاطمة الزهراء ما تزيديش على ما بيا، قلبي طايب. بغيتك اختي تسمحي ليا. عرفتي علاش بغيتك تسمحي ليا؟ حيت اختي ذنوبك شدوني وخرجوا فيا. عافاك اختي انا التراب ديال رجليك، عافاك الا ما سمحتي ليا. حاشا ولله، ولا ما سمحتيش ليا راه ما غاديش نعس مرتاحة، وانا من غدا غنلقى راسي في الزنقة. عباد الله فين غادي نمشي؟ فين غنعطي الراس؟ واش ما عارفاش واحد الحاجة بلي هادي راه خير الدنيا، سلف ودين، الا تسلفتي اليوم غدا خصك تردي، عندك الحق. واللي ديريه في الناس غدا يدار لك. كوني اكيدة من هاد الحاجة، الا ظلمتي ولا قهرتي ولا حطيتي الباطل ولا خلوتي ولا اي حاجة كتحسي بنفس الشعور، وداكشي اللي درتيه في الناس كيدار ليك. والدنيا دايرة بحال الصمته، كتبقى تلوى تلوى تلوى، واخرتها دقه البزيم كتجيك واعرة. ولكن اختي اش غندير؟ هادشي اللي عطا الله. انا درت النية ودارت بيا مع الراجل، حسب ليا راسي راه غادي نزيد لقدام، عمرك ما تغري. كاملين خرجوا فيا. بنت الناس عمرك ما تغري. اش غندير؟ عمرهم ما يغروك الناس، عمرها ما تغرك بلاصة شي حد، عمرها ما تغرك شي حاجة عند شي حد وما عندكش انت. قولي الله يزيدو ويغنيني من اللي عنده. انا عمرني ما حسدتك على دارك ولا على زواجك، انا كنت كنفرح ليك. ياك انايا كنت كنعطي من راسي ونعطيك، كنت كنحيد من راسي ونعطيك، ولكن انت ما حمدتيش الله. سمحي لي اختي، سمحي لي.